السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن صحة وفي احسن حال. كل سنة وحضراتكم طيبين. فيديو النهاردة بيتكلم عن اللي انتوا شايفينه ده، البيتزا. البيتزا بكل خطواتها وتركاتها. ان شاء الله بإذن الله الفيديو ينال اعجابكم. وكل سنة وحضراتكم طيبين. فضلا منك وليس امرا، الاول دوسيلي لايك واشتراك في القناة عشان كل لما انزل فيديو ينزل لك اشعار بيه. وكل سنة وحضراتكم طيبين. معانا البيتزا اهي جميلة وتحفة ومعمولة في البيت واقتصادية ومش مكلفة. وكمان عملت فطيرة محشية بخلطة جميلة جدا. ان شاء الله هنشوفها مع بعض في الفيديو خطوة بخطوة. شوفي العجينة هشة وبيضة وطرية وجميلة، طعمها تحفة. ولا بقى نجيب من بره ولا نكلف نفسنا، والولاد هينبسطوا منك ان شاء الله بإذن الله. احنا على قد ما نقدر بنحاول نعمل كل حاجة بتتعمل بره في المطاعم، ولكن في البيت بنوفر، وكمان بنبقى ضامنين ان الحاجة جودتها كويسة. معايا هنا في العجان حطيت كيلو دقيق، وحطيت نص معلقة ملح. وحطيت كمان ظرف خميرة. حطيته في كوباية وحطيت عليه معلقة سكر مع الخميرة ومعلقة سكر مع الدقيق. ما تقلقيش العجينة مش هتبقى مسكرة. وعندي كمان اللي بيفرق معاها، حطيت معلقة ونص كبيرة لبن بودر، بيفرق قوي في الطعم. المهم قلبت كل المواد الجافة دي كلها مع بعض. وهنا الخميرة حطيت عليها ربع كوباية مية وقلبتها كويس كده، وهسيبها مية دافية، وهسيبها 5 دقايق تتفاعل عشان اضمن وابقى متأكدة ان هي كويسة. انا عارفة وضمنها بس برضو احتياطي. معايا هنا بقى على ما الخميرة تفور واتأكد ان هي كويسة، كوباية مية من اللي هي بتاعة العصير او شوب المية. مية دافية يا بنات لان الجو اصلا ساقعة. وغير كده انا بحب اعمل العجين بمية دافية عشان بيفرق معايا. المهم حطيت اول كوباية وتاني كوباية حطيت نصها، وبدأت بعد كده احط بالتدريج. تمام. هنا العجين اهوت بيشتغل في العجينة، وانا عاملاه على السرعة الاولى مش معلياه. المهم بشتغل كده، العجان بيشتغل حوالي 3 دقايق و4 دقايق، وافصله دقيقتين وارجع اشغله تاني عشان خاطر العجينه ترتاح. هنا بقى نزلت قبل ما اخلص النص التاني من كوبايه الميه، نزلت الاول بالخميره عشان خاطر ما احطش الميه كلها وترجع تكون العجينه ملزقه معايا. العجينه بدات تلف من ناحيه واحده كلها اهي كده، بدات تبقى جاهزه معايا. انا يعني دلوقتي وريتكم ان النص التاني خلصته كله. ممكن تحتاجي معلقه، ممكن تبقى تقللي في الميه معلقه على حسب الدقيق عندك. هنا العجينه بالنسبه لي اصبحت الى حد ما كويسه، بس لسه بتقطع، وطبعا ما حطيناش ليها اي ماده دهنيه. هنا عندي ربع كوبايه زيت زيتون. اللي بيفرق انا بيفرق معايا زيت الزيتون. بصراحة زيت الزيتون بيخلي العجينة طعمها حلو، وانا بحب استخدم في البيتزا الزيت الزيتون. مش متوفر عندك عادي، ما توقفيش نفسك، زيت نباتي عادي. وكمان لو انتي مش عندك عجان، تعجني العجينة بايديك عادي، ما فيهاش اي مشكلة وسهلة. انا على طول كنت بعملها على ايدي، بس انا لما دراعي وجعني جبت العجان وهو بينفعني الحمد لله. هنا العجينة بقى خلاص الزيت كله دخل في العجينة وكده. هبدأ بقى، العجينة لازم تبقى ناعمة، انا يعني مش شايفاها ناعمة قوي باللي انا عايزاه. العجان مش برضو بيجيبها، يعني الايد برضو يعني لا غنى عنها. المهم هنا لقيت برضو العجينة بتقطع شوية. قعدت اكبس فيها كده حبه، اعجن فيها حبه. وبعدين قلت لا بقى، ما بديهاش هي الرخامه، ما فيش احسن من كده. المهم نضفت الرخامه بتاعتي، اتاكدت ان هي كويسه مش عليها حاجه. ونزلت بقى بالعجينه، قعدت اضرب فيها شويه كده وراحه جايه زي ما حضراتكم شايفين. ده كده بيخلي العجينه ملساء وتنعم معايا اكتر. عجينه البيتزا بالذات او المعجنات اللي هي زي العيش الفينو والحاجات دي بتحب العجن واللت فيها كده. فانا حوالي دقيقتين 3 فضلت اعمل فيها كده، وبقت زي الفل معايا. المهم حطيت بقى في البوله بتاعه العجان دي شويه زيت نباتي عادي، وعشان خاطر العجينه لما تخمر وتعلى ما تلزقش في العجان ونهدر منها بقى. وبعدين
كل سنة وحضراتكم طيبين. لو وصلت معايا لحد هنا حط لايك لاختك واشتركوا في القناة علشان نفسي افعل القناة واكمل شروط تفعيل القناة. كل سنة وحضراتكم طيبين. هندخل بقى على الحشوة بتاعة الفراخ اللي انا هحشي بيها الفطيرة، وكمان هحط منها على وش البيتزا. عندي هنا انا كان عندي كام قطعة صدور دجاج، كنت انا اصلا عيناها في الفريزر متبلة. المهم ايه، قطعتها كويس مكعبات صغيرة خالص زي ما حضراتكم شايفين، وحطيت مادة دهنية وخليت الطاسة سخنت جامد، وبعد كده نزلت بالفراخ. بعد كده فضلت لما بدأت تاخد لون من تحت تغير لونها، قلبتها، ما بقلبش فيها كتير. بركن اقلب تقليبه بسيطه واركنها لحد ما كلها بدأ لونها يتغير ودخلت في نص السوا. هنا الفراخ بدأت تنزل صوص بسيط كده او ميه بسيطه. انا بحب في الوقت ده انزل بالبصل عشان خاطر البصل يدوب ويبقى طري، ما يبقاش باين بقى طعمه في الخلطه بتاعه الفراخ، لان انا عندي الاولاد ما بيحبوش طعم البصل، ما بيحبوش التكه اللي بتبقى في البصل، فلازم يبقى دايب خالص. فانا وهي لسه فيها نسبه ميه حطيت البصل. لو انت بتحبي التكه بتاعه البصل عادي هتستني لحد ما الميه دي تنشف وبعد كده ايه تنزلي بالبصل. المهم انا بدات اتبلها، حطيت لها الملح بتاعها، وحطيت لها معلقه فلفل ومعلقه كمون ومعلقه 7 بهارات ونص معلقه قرفه. وعندي توابل للفراخ حطيت منها ايه، يعتبر معلقة كبيرة، وقلبتها كويس. وهجيب بقى ليها غطا اغطيها علشان خاطر كله يستوي مع بعضه وكده. ودلوقتي في اللحظة دي انا هديت النار، يعني خليتها ايه بين الوسط والهادي عشان خاطر الفراخ ما تنزلش مية كتير. هنا كنت حطيت برضو نص معلقة 7 بهارات. قطعت بقى طماطمايه تكون يعني طريه شويه، حاولت افرمها ناعم، وقرن فلفل اخضر، وبرده نزلت عليها. هي كانت هنا الفراخ استوت بنسبه مثلا 85%. وبرده رحت جايه هنا انا ملحتها هنا دلوقتي. هقلبها تقليبه واروح بقى مغطياها 10 دقايق كمان، او لحد ما لما الاقي ان ما عادش فيها ميه، وهروح طافيه عليها زي ما حضراتكم شايفين كده. صراحة كان طعمها حكاية. انا بحب الفطاير والحاجات ده حشيها فراخ احسن من اللحمة المفرومة. خلاص ركنت الفراخ على جنب. جبت بقى نعمل الصلصة. جبت برضو معلقتين 3 زيت زيتون، وسخنت وولعت النار على الطاسة. هنا الزيت المفروض ما يسخنش بس هو سخن مني. وقطعت فصين توم وسط كده، او يعني وسط مايل للكبير، انا بحب نفس التوم فيها. ونزلت عليها بالصلصة. الصلصة دي انا اللي مسبكاها في البيت. هي اصلا يعتبر تقيلة مش محتاجة تقعد كتير على النار، فانا يا دوبك بس ايه هتشم ريحة النار وتبدأ بس تبقبق شوية كده عشان اتأكد انها غلت يعني وكده. زي ما انتوا شايفين كده بدأت تبقبق. نزلت عليها نص معلقة صغيرة سكر، وملحتها. وبدأت احط بقى التوابل. حطيت نص معلقة صغيرة فلفل، نص معلقة صغيرة كمون. لو عندك بقى زعتر يا بيودي الصوص، بيودي الصلصة بتاعت البيتزا دي في حتة تانية خالص. المهم هنا بقى ايه، هي اصلا عندي متسبكة، فانا يعني هتاخد بس غلوة وهقفل عليها. عندي برضو ظرف شطة من اللي هو بتاع الاندومي ده، الولاد سايبينه، فانا رحت ايه حطاه. للي مش بيحب السبايسي مش حط، بس هي اصلا ما كانتش سبايسي ولا اي حاجه. بس انا حتى لو الشطه عندي مش سبايسي بحب احطها، ما اعرفش ليه. المهم بقى هنزل برضو بمعلقتين كمان زيت زيتون في الاخر كده علشان خاطر يبقى مخليه الصلصه بتلمع وتبقى تخلي وش البيتزا بيلمع واخد لون حلو. انما لو كنت حطيته كله قبل ما احط الصلصه، الطماطم في العموم بتشرب الماده الدهنيه ومش بتبان فيها. حتى لما بكون بعمل المحشي ما بكترش الماده الدهنيه في الاول، بحطها بعد ما خلصت تسبك عشان تبان في خلطة المحشي. هنا بقى العجينة الحمد لله كانت زي الفل معايا. هبطها شوية، وقطعت طماطم وقطعت فلفل زي ما حضراتكم شايفين. وهنا هستخدم جبنة ميكس الحمد، انا بحب استخدمها وهي كويسة بالنسبة لي. هنا بقى جبت الصينية علشان خاطر اعمل فيها. اول حاجة انا هعمل الفطيرة،
فهفرد خدت قطعة عجينة كده. انا المهم انا قلت نسيت ادهن الصينية، فحطيتها افردها على الرخامة، وبعد كده هدهن الصينية زيت نباتي عادي، وقبل ما احطها عشان خاطر ما تلزقش، يعني دهنها حبة حلوين كده علشان خاطر على ما تفرديها ما تلزقش منك وتطلع منك بسهولة من الصينية بعد السوا. هنا بدأت افرد العجينة سمكها يعني مش تخينة قوي. انا رققتها يعني نص سنتي ربع سنتي، مش حاجة كبيرة قوي يعني. وهنا فردتها تمام، وهبدأ بقى احط الحشو عليها واظبطها زي ما حضراتكم شايفين بالظبط. حاول افرد فيها كده تمام، وما اجيبش على الاحرف قوي يعني. الفطيرة دي بصراحة كان طعمها جميل، يا ريتني عملت كله كده. هنا بقى خلاص فردت الحشوة، هبدأ احط عليها شوية جبن بس مش هكتر، يعني بسيط كده. هي كفاية حشوة الفراخ دي جميلة قوي. هجيب قطعة عجين برضو تانية، وهنا هدهن الرخامة زيت علشان خاطر اقدر اطلعها بسهولة. بظبط العجينة كده تمام، وافردها برضو بسمك يعني ولا رفيع قوي ولا تخينة، عشان خاطر تخنش ما تبقاش تخينة قوي. وبعدين انا كمان هنا هسيبها ترفع شوية، يعني تخمر شوية حوالي 10 دقايق. يعني انا بعد ما خلصت كله ولعت الفرن بعد ما خلصت طبعا، يعني قلت عشان اظبط تبقى الحاجة طالعة سخنة على الفطار على طول، لان احنا ما بنحبش الاكل يبقى بارد. البيتزا دي تطلع من الفرن تتاكل في وقتها، عشان خاطر حتى الجبنة ما تجمدش وكده، تكون لسه سخنة وتبقى سايحة. هنا خلاص انا حطيتها، وابدأ اقفل الاطراف كده تمام، علشان خاطر لو دخلت الفرن والاطراف دي مش لازقة في بعضها كويس، هتفصل في قلب الفرن وهتبقى طالعة كده وشكلها مش حلو. بعد ما قفلت الاطراف هضغط عليها كده بقى تمام، وافردها في الفرن. دي يا بنات عامله زي الحواوشي الاسكندراني، بس بيبقى الفرق ان هو بيبقى محشي لحمه مفرومه. ودهنت وشها زيت كده وظبطتها، وجبت الشوكه وخرمتها كده علشان خاطر العجينه ما تفصلش عن الحشوه اللي جوه. الخطوه دي مهمه قوي يا بنات. عندك بقى شوية سمسم تحطيهم على الوش ماشي، عندك شوية حبة البركة تمام. هنا بدأت برضو انزل امشي عليهم الفرشة كده علشان خاطر السمسم يلزق عليها، وغطيتها بستريتش راب اهو علشان خاطر يعني تخمر شوية، على ما على ما انا ابدأ اجهز البيتزات بقى. الصينية دي اصغر صينية في الطقم، هعمل فيها بيتزاية صغيرة. هفرد العجينة، وطبعا دهنت الصينية زيت، هفرد العجينة كويس. انا ممكن افردها في الصينية على طول، بس بتفضل ترجع كده وبعدين ممكن تاخد من الزيت اللي انا اصلا دهنها بيه، فبعد كده هتلزق منك. انما لما تفرديها على الرخامة وتحطيها بقى في الصينية والصينية مدهونة زيت، فما بتلزقش ولا حاجة. هنا بقى انا اختصارا للوقت جبت الصينية الكبيرة دي، واصلا مبقاش عندي صواني مدورة، مش موجودة عندي دلوقتي. انا عندي بس هما مش متوفرين عندي حاليا. الصينية دي يا بنات اللي بنعمل فيها الفطير، اللي هي اللي بتاخد فطيرة كيلو. انا بحب اعمل فيها على طول بقى اختصارا للوقت والمجهود، وعشان خاطر مش هقعد ادخل كذا صينية وكده. يعني انا دي لو انا هعملها في صواني صغيرة هحتاج لي 4 صواني. هنا بدأت افرد العجينة كويس. العجينة يا بنات جميلة، ولا هي بتلزق قوي، هي بتلزقش في ايدي بس طرية، ولا ان هي يابسة عمالة كل ما افردها ترجع لي تاني. لا، العجينة اللهم بارك تحفة تحفة وطرية وانا يعني هتشوفوها معايا بعد السوا لونها ابيض وطرية قوي. هنا فردتها كلها وبسحبها بالراحة كده، واروح حطاها في الصينية. لو وصلت معايا لحد هنا ما تبخليش عليا باللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة دعما ليا ان شاء الله، وشجعوا اختكم يا بنات. شفتوا مقاس الفرق بين الصينية الصغيرة والكبيرة؟ عشان الكاميرا مش مبينة حجم الكبيرة دي قوي. المهم بعد كده برضه عملتها بالشوكة كده علشان خاطر ما تقبش وتبقى حتة لازقة في الصينية وحتة قبة وكده.
لو انت بتعملي العجينه والعجينه كل شويه لقيتيها كل ما تفرديها في الصينيه ترجع وتلم تاني، سيبيها ترتاح، غطيها وسيبيها ترتاح 5 دقايق او 7 دقايق، وارجعي افرديها هتتفرد معاكي على طول. هنا بقى الصلصه بتاعتي شايفين عامله ازاي؟ احلى من الجاهزه. اكتبوا لي كده في الكومنتات حلوه ولا مش حلوه، ولونها جميل. انا عاملاها في البيت، بجيب الطماطم وبعملها صلصة في البيت، ما بس ما مخلياني استغنى عن الصلصة الجاهزة، ما بشتريهاش وما بحبهاش. هنا طبعا انا مقطعة شرايح طماطم رفيعة جدا. احنا بنحب الطماطم الفريش دي بتديها نفس حلو قوي مميز صراحة، انا بحب طعمها ونفسها في البيتزا. وبعد كده بين كل طماطمايه قرن يعني حلقة فلفل، يعني حلقة طماطم وحلقة فلفل زي ما واضح في الفيديو لحضراتكم بالظبط. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأجمعين، اللهم آمين. في الوقت ده بقى ممكن تولعي الفرن. انا هحطها في الفرن بتاع البوتاجاز عادي. بتشغلي الفرن عشان خاطر المعجنات بتحب الفرن يبقى سخن وعالي. هنا بقى هاخد شوية من الحشوة بتاعة الفراخ، وابدأ احطها كده في الاماكن الفاضية، بحيث ان بعد كده كل قطعة بيتزا تطلع يبقى فيها من الفراخ دي. وصفة سهلة ومش مكلفة وانتي لو اشتريتي دي من بره هتبقى بمبلغ وقدره، وانا الولاد بيحبوها. انا ما كنتش عايزة اعملها في رمضان، قلت مش هتشبعهم وكده، بس هم اللي طلبوها مني. قالوا لي يا ماما احنا نفسنا في بيتزا، لان انا في الايام العادية بعملها على طول. قلت لهم والله انا اصلا كنت محتاره النهارده انا هعمل ايه. رحت عاملاها. جبت طلباتها، وفي حاجات منها كانت عندي وخلاص، وكانوا مبسوطين وطايرين من الفرح. هنا طبعا حطيت الجبنه وظبطت الدنيا، وبرضو عملت الصغيره اهي كمان. هنا الفرن بقى انا بدأت ولعته وبدأ يسخن. بروح يا بنات حاطه حطيت الصينيه الكبيره دي تحت يعني فوق النار على طول. هتشوفوا معايا انا هصورها لكم دلوقتي. علشان خاطر المعجنات بتحب النار العاليه والفرن السخن عشان ما تنشفش منك، يعني عشان البيتزا كانت طريه طراوه ملهاش حل. انا البيتزا ما حطيتش عليها زيتون كمان لان الولاد مش بيحبوه، فضلوا يشيلوه من عليها، فانا ما رضيتش احط خالص. وقلت ايه، حطيت بقى زيتون جنبها. انا اكل منه كده انا وباباها، لان انا بحب طعم الزيتون مع البيتزا، بس طالما هما مش بيحبوها فانا ما رضيتش احطها المره دي. هنا شايفين حطيت الشبكه على اول صاج خالص، بس حطيت الشبكه عشان توزع الحراره تمام. بعد ما بدات تاخد لون من تحت وفصلت في الجناب، رحت بقى حاطه الرف اللي هو الصاج اللي هو في النص، وولعت الشوايه بقى على الهادي. هي اصلا الشوايه كانت متولعه مع الفرن من تحت، بس كنت مهدياها. بدأت تاخد لون وطلعتها. بروح مطلعاها بقى من الصينية وحطها على الرخامة كده عشان اعرف اقطعها كويس، خصوصا الصينية الكبيرة دي. هنا شايفين طالعة مولعة موحوحة كده. في الوقت ده كان الاذان اذن. جميلة وطرية وهشة ولونها ابيض، وكان طعمها اللهم بارك حكاية. عملت معاها قلت جنبها بطاطس. وعملت برضو الكاتشب، هجيبه معاكم هصوره معاكم دلوقتي. وادي يا بنات الفطيرة بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن تحفة. برضو حطيتها اول حاجة بحط على الصاجة الاولانية تحت على الشواية، لازقة في الصاجة الاولى زي ما انا وريتكم. بعد كده بطلعها تاخد لون دقيقة وانا جنبها عشان خاطر يبقى ايه وشها متحمر واخده اللون التحفة اللي انت شايفاه ده. هنا بقى هندخل على الكاتشب. جبت كوباية صلصة من اللي انا برضو عاملاها، وحطيت عليها معلقة صغيرة بابريكا مدخنة، وحطيت عليها معلقتين كبار سكر، ونص معلقة ملح، ونص ايه وهنا حطيت 3 معالق صغيرين نشا تمام. وحطيت هنا نص معلقة شطة، لو بتحبيه سبايسي كتري الشطة براحتك. وحطيت ربع كوباية من الخل، وقلبت كل ده في بعضه. لو مش عايزة تعمليها بصلصة انت مسبكاها، ممكن تروحي جايبة 4 معالق كبار صلصة من اللي هي الجاهزة العادية، وتحطي عليها كوباية مية.
هنا هضرب الخليط كله مع بعضه وهنزل عليه برضو بحوالي ربع كوباية مية كمان، علشان خاطر هي خفيفة مش زي اللي بتبقى جاهزة. هاخدها بقى على النار وهفضل اقلب فيها اقلب فيها وانا واقفة جنبها عشان ما تكتلش وتلزق في الحلة. اول ما تغلي كده ههدى النار عليها 5 دقايق، وبعد كده هطفي. هي قوامها تقل ولونها بقى جميل. وانا كمان حطيت عليها معلقة صلصة من بتاعة البيتزا لان كان فيها توم. لو مش عايزة تحطي، حطي نص معلقة توم باودر. يا رب يكون الفيديو بتاع النهاردة عجبكم وجربوها مش هتندموا. مع الف سلامة.